هنتعرف مع بعض ازاي نعمل اسطوانة DVD وليست CD، علشان الناس اللي بتقول ما اشتغلتش، عشان عملت قبل كده فيديو والناس قالت ان هي ما اشتغلتش، بتطلع فاضية بدون اي مسارات او بدون اي مقاطع صوتية. اول حاجة هنتأكد ان طبعا هسيب لكم صورة عشان مش هتبقى واضحة، لان الكتابة بلون عاكس. طبعا لازم تتأكد انها DVD او تتأكد انها هتشتغل الاول. هو النوع ده اللي هو بيشتغل على CD او DVD الموجود عندك في السيارة بتاعتك او في العربية بتاعتك او في الدراجة البخارية ايا كان. ثانيا هنحمل البرنامج، طبعا برنامج باور ايزو، هسيب لكم رابط التحميل اسفل الفيديو، وهنشوف الصورة بتاعت DVD واسطوانة CD. طبعا انا CD اللي معايا DVD. هنيجي نضغط هنا ونختار UDF DVD، وبعدين نسحب الملفات هنا سحب وفلات زي كده اهو لغاية ما يتبلي. قول له يس تو اول طبعا عشان في حاجات مكررة، وبعدين هنضغط كلمة بير. نيجي نختار هنا اقل حاجة اللي هي الاربعة من هنا وبعدين نضغط بير. هيبتدي عملية الحرق، وبعد ما يخلص هوريكم الملفات. طبعا زي ما انتم شايفين حركة النار دي كده، هو بيبتدى يحرق. نستنى لغاية ما يخلص هنا 100%. زي ما انتم شايفين بيقولك الحرق تم بنجاح. هتضغط بيقولك do you want to burn another copy، قول له no، بعدين تضغط exit. وعلشان نتأكد ان الاسطوانة فعلا اتحرقت صح، هنروح على الاسطوانة. طبعا هو خرجها لنا اوتوماتيك من الجهاز، هندخلها تاني. هنلاقي ان الاسطوانة فيها الملفات اهو زي ما انتم شايفين. هنرجع تاني كده الاسطوانة خلاص اكتملت. دي نهاية الحلقة النهاردة، وشكرا ليكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناة.